ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، أهلا وسهلا بكم وحلقة جديدة من برنامج أسرار وفوائد. سؤال: أنت بتؤمن بالأمثال والحكم والمقولات ولا لأ؟ ولا مش من أهل الإيمان بتجارب الناس السابقين وتجارب الجدود، وإن الجدود بيدوك التجربة بتاعتهم على طبق من ذهب أنت تستفاد منها؟ مقولة النهاردة أو المقولة الخالدة بتاعت النهاردة هي مقولة إنجليزية أو مثل إنجليزي بتقول: تفاحة في اليوم تبعد عنك الطبيب، أو بتخلي الطبيب بعيد، أو تجنبك زيارة الطبيب. هي ممكن تترجم كده أو كده أو كده، بس هي عامة هي تفاحة في اليوم تخلي الدكتور دايما بعيد عنك، يحل عنك من الآخر، ما تروحش للدكاترة. المقولة دي يا جماعة مقولة حقيقية. حلقة النهاردة هنشرح بالتفصيل ليه الجماعة الإنجليز قالوا عن التفاح لو أنا أكلت تفاحة في اليوم إن شاء الله ممكن تكون سبب في اللي هي تقيني من أمراض كثيرة. شوف يا سيدي، التفاح معمول عنه 153 دراسة بيعالج 108 مرض، منهم أمراض شديدة من اللي بتعمل مشاكل مزمنة لدى المرضى يعني. ليه 70 تأثير وفايدة للجسم. تعالوا يلا نشوف الدراسات بتاعته. بسم الله. الدراسة الأولى في 31 يناير 2016 اتعملت في أمريكا، بتتكلم إن التفاح من النباتات الطبية الفعالة جدا في علاج ضغط الدم المرتفع، بشرط الدراسة هنا اشترطت اللي انت لازم وانت بتاكل التفاحة تاكلها بقشرها. خلي بالك احنا في الدراسات النهاردة هتتفاجئ ان التفاح القشر بتاعه والله أهم من التفاح ذات نفسه، والفايدة بتاعته أهم من التفاح ذات نفسه. أنا نفسي أعرف الناس اللي بتقشر التفاحة وبترمي القشر وبتاكل التفاحة من غير القشر دول يعني مخهم فين؟ يعني مين اللي قال لهم الكلام ده؟ جبتوا منين العادة المنيلة ب60 نيلة دي؟ فالدراسات بتتكلم، أول دراسة في أمريكا، وأمريكا من تعتبر من الدول يعني المنتجة للتفاح يعني، إن في 31 يناير 2016 عملوا دراسات أكدوا إن التفاح فعال جدا في علاج ضغط الدم المرتفع، بشرط إن أنت بتستخدم مع التفاح القشر، لأن القشر فيه مواد فعالة وألياف بتفيدك جدا في تخفيض ضغط الدم. القصة مش قصة تفاح بس، لا ده كمان القشر بتاعه مهم جدا. الدراسة رقم 2 اتعملت في 11 فبراير 2014 في إيطاليا، إن التفاح لو انت يا ست الكل استخدمتيه يوميا بيمنع جفاف المهبل. جفاف المهبل ده بيحصل للستات بعد سن ال45، واحنا كنا اتكلمنا عن نبات طبي يا جماعه بيعالج جفاف المهبل. لو تفتكروا في حلقات اسرار وفوائد قلنا النباتات الطبيه اللي الست بتستخدمها بعد سن ال45 احنا حفظناها لكم: الشمر، اليانسون، الحلبه. النهارده بنتكلم عن التفاحه، واحد من الفواكه هنستخدمه برضه كل يوم للسيده. ولسه اما هنيجي نتكلم عن النباتات الطبيه المتخصصه بقى، فاكرين احنا قلنا اول ما نخلص ان شاء الله الحلقات بتاعت النباتات الطبيه البسيطه والاغذيه البسيطه المتاحه في ايدينا، هنخش على النباتات الطبيه اللي هي الادفانسد اللي هي المتقدمه. اما هنيجي نتكلم عن النباتات الطبيه المتقدمه، عندنا نبات طبي قوي جدا بيعالج المشاكل برضه المرتبطه بتاعه انقطاع الطمس، اسمه نبات البلاك كوهش، او بنسميه الكوهش الاسود باللغه العربيه يعني. هو موجود عندنا واحنا بنستخدمه دايما للستات بعد سن ال45، وانا ما فيش ست بتجيلي ابدا عندها خشونه في العياده الا لازم اكتب لها الكوهش الاسود يعني. 11 فبراير 2014 ايطاليا بتقول: يا سيدات يوميا لازم ناكل تفاحه عشان نحافظ على المهبل ما يحصلش فيه جفاف، فبالتالي ما يحصلناش مشاكل اثناء الجماع. الدراسه رقم 3 في 9 سبتمبر 2009 في تشيلي، ان التفاح قاتل للجرثومه بتاعه المعده. فاكرين في الحلقه بتاعه جرثومه المعده قلنا ان جرثومه المعده بتعمل امراض كتيره جدا؟ فاكرين اللي احنا قلنا اللي في دراسات اكدت ارتباط جرثومه المعده بمشاكل الكبد، ارتباط جرثومه المعده بامراض مقاومه الانسولين،
ارتباط جرثومة المعدة بالقرحة المعدة والالتهابات اللي بتحصل في المعدة والمشاكل بتاعة القولون والالتهابات القولون. فانت لو انت عالجت جرثومة المعدة او خليت جرثومة المعدة تحت السيطرة وما عنديش جرثومة المعدة، اكيد هكون بصحة وعافية. ده بيؤكد المقولة بتاعت تفاحة في اليوم تبعد عنك الايه؟ تبعد عنك الطبيب. مش عاوزينك يا طبيب، مش عاوزين نزورك. الدراسة رقم 4 في 31 أكتوبر 2014 في أمريكا، إن قشر التفاح قوي جدا في علاج الخشونة. الأمريكان قال لك ده القشر بتاع التفاح فايدته للمفاصل والله أعظم بكتير جدا من التفاح ذات نفسه. فالأمريكان يعني أذكياء جدا وشطار جدا. في مصانع عندهم في أمريكا بتاخد التفاح ذات نفسه وتعمل منه اللي هو فطيرة التفاح المشهورة بتاعت أمريكا. وأنا قعدت في أمريكا في فترة يعني، ويعني فطيرة التفاح دي مشهورة هناك في أمريكا بطريقة غير طبيعية. يعني حتى المطاعم الأمريكية مشهورة بالقصة بتاعت فطيرة التفاح. فهم بيدوك في فطيرة التفاح من غير قشر. هم بقى ياخدوا القشر ده يدوه لشركات الأدوية اللي يعمل منه مستحضرات للخشونة، اللي تعمل منه مستحضرات لإنقاص الوزن وإن الوزن يكون في المعدل الطبيعي وما يبقاش فيه سمنة، واللي يستخدمه عشان خاطر مشاكل القولون، لان قشر التفاح بيحافظ عليك اللي قولونك يكون قوي جدا، وانت تاخد بقى التفاحه من غير الفايده وهي طعمها حلو وخلاص. فاحنا مش عاوزينك اللي انت تستخدم التفاح الا بالايه؟ الا بالقشره بتاعته. اتعلمها بقى، اوعاك تاني تقشر التفاحه وترمي القشره. ما ترميش حاجه ربنا خالقها ليها فايده. الدراسه رقم 5 في 28 فبراير 2013 في السويد، ان التفاح لو انت كلته بانتظام بيحميك من جلطات المخ. اهو شوف، بعد سن ال 45 البني ادم بيجي له ايه؟ بيجي له سكر، مكوب حلزوني، جلطه في دماغه. يعني لو انت كلت تفاحه في اليوم مش هيجي لك جلطه. يلي عندك استعداد لحدوث الجلطه اللي هم مين؟ المرضى اللي عندهم ضغط دم، المرضى اللي عندهم سكر، المرضى من الاخر اللي عندهم امراض مقاومه الانسولين، بيكونوا اكثر المرضى اللي بيكونوا عرضه للمشاكل بتاعه الجلطات. المرضى اللي عندهم مشاكل في القلب، لا قدر الله لو واحد عنده مشاكل في القلب زي اضطراب في الكهرباء بتاعه القلب، طبعا ممكن يكون عرضه لجلطات الدم، لان ضربات القلب ما بتكونش سليمه، فالدم ممكن يتجلط تطلع الجلطه من القلب لفين؟ للجهاز العصبي المركزي، تعمل مصايب وشلل. الدراسه رقم 6 في 31 ديسمبر 2014 في اسبانيا، ان التفاح، والله الدراسه دي مهمه جدا، واللي بعدها الدراسه دي مهمه جدا، واللي بعدها ان التفاح والبرتقال الدواء الاساسي لاي مريضه ذئبه حمراء. لو تعرف، الله يبارك لك بالله، لو تعرف اي مريضه عندها مرض الذئبه الحمراء لازم تبلغها المعلومه دي، لازم تبعت لها الحلقه دي. التفاح يا ست الكل هو والبرتقال لو احنا كلناهم بانتظام كغذاء لينا مهم جدا، حتى بجانب الادويه بتاعتنا، لو كانت ادويه طبيعيه او كانت حتى ادويه كيميائيه مش مشكله، مهمه جدا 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 في السيطره على اعراض الذئبه. يا جماعه مرض الذئبه الحمراء ده مرض بشع جدا، بيصيب الستات اكتر من الرجاله بمراحل، يعتبر اصلا مرض نسائي، وبيعمل فشل كلوي وبيعمل مصايب سودة مقندله كتيره جدا، بس اشهرهم الفشل الكلوي، بيعمل مشاكل في الجلد، بيعمل مشاكل تانية. الذئبه الجهازيه بقى ممكن تعمل فشل كلوي لا قدر الله، ممكن تعمل حتى مشاكل عصبيه، ممكن تعمل مشاكل في الكبد، ممكن تعمل مشاكل في الدم، بتعمل مشاكل في حتت في المفاصل زي الروماتويد بالظبط. فلو انت تعرف حد عنده ذئبه قول له لو سمحت الغذاء بتاعك اليومي لازم يكون برتقال مع ايه؟ مع تفاح وخلاص. الثلاجات والتقنيه الحديثه في الحفظ مخليه التفاح والبرتقال وغيرهم موجودين طول السنه. الدراسه رقم 7 ودي دراسه مهمه خالص، الكل لازم يسمع الدراسه دي، دراسه مهمه خالص. الدراسه رقم 7 في 12 فبراير 2017 دي بقى بتؤكد ليه التفاحه في اليوم تبعد عنك الطبيب. ان استخدامك التفاح، الدراسه اتعملت في فرنسا، الدراسه اتعملت فين؟ في فرنسا. استخدامك التفاح كل يوم بيمنع ضرر القمح على المناعه، وبيمنع الحساسيه المزمنه اللي بيعملها القمح ومنتجاته على المناعه. الناس اللي متعوده تاكل قمح، عيش، مكرونه، مخبوزات، حلويات، بسكوت، زفت الطين، اندومي، يعني البرغل، ابن عم البرغل، الفريك، الشعبيه اللي بتحط على الشوربه. احنا القمح ده بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله محاوطنا، يعني يمين شمال، بسكوت، عيش،
كله مخبوزات، حلويات، كل اللي انت بتاكله طول اليوم اصلا 90% منه قمح. لو انت عاوز تمنع ضرر القمح والجلوتين والبروتين بتاع القمح اللي بيدمر المناعة ويعمل حساسية في الجسم مزمنة، عليك وعلى التفاح كل يوم. لو انت كلت تفاحة هتمنع عنك إلى حد كبير جدا ضرر القمح القاتل على جسمك، لأن أنا بعتبر القمح من الأغذية الصراحة المزعجة للجسم، مش بس بيغذيها، لا كمان مزعج. وأنا كنت اتكلمت في الحلقة بتاعت الترمس عن الموضوع ده بالتفصيل. كفاية قوي الأنسولين اللي القمح بيعليه لما أنت بتاكله. الدراسة رقم 8 في 26 يناير 2017 في اليابان، إن التفاح فعال جدا في علاج تصلب الشرايين. طب هو ده اللي احنا بنقوله. لو واحد عنده لا قدر الله تصلب في الشرايين، بيكون بيزور دكاتره كتير قوي، بيزور دكاتره الاوعيه الدمويه عشان رجله مفيش دوره دمويه ما بتوصلش لرجله، بيزور دكاتره المخ والاعصاب عشان دماغه مفيش دوره دمويه بتغذي دماغه، فبالتالي بيحصل له بقى توهان ودوخه والمشاكل الرهيبه بتاعه الدماغ والاعصاب. بيزور دكاتره القلب والاوعيه الدمويه عشان خاطر المشاكل اللي بتحصل في القلب، دكتور القلب، فبسبب التصلب الشرايين بتاع الشرايين التاجيه. بيزور دكاتره الكلى بسبب ضعف الشرايين اللي بتغذي الكليتين وانسدادها. عشان كده القدماء قالوا تفاحه في اليوم تغنيك عن الذهاب لكل دول. ان شاء الله ان شاء الله لو كلت تفاحه كل يوم ربنا يحفظك، حتى هتكون الزياره خفيفه، بدل ما الدكتور يكتب دواء دوايين وثلاثه واربعه يكتب دواء واحد يكون ان شاء الله فعال ويكون فيه الفايده ليك. فاكرين احنا كنا قلنا في التجمعات بتاعتنا بتاعت اسرار وفوائد عن النباتات الطبيه اللي بتعالج تصلب الشرايين؟ فاكرين كنا اتكلمنا عن الزعتر وقلنا ان ده سر يعني طول العمر لاهل لبنان. اتكلمنا عن فاكرين عن السمسم، اتكلمنا عن خل التفاح، كل دول ادويه بتعالج او اعشاب او اغذيه بتعالج تصلب الشرايين. اتكلمنا عن بذور الكتان، اتكلمنا عن الترمس. فاكرين الترمس؟ في حلقه الترمس كانت جباره، قلنا ان الترمس ده معمول عنه دراسه اللي هو في 90 يوم بيطير يجي 30% اكتر من 30% من التصلب اللي موجود فعليا. خشوا في الحلقات دي مهمه، خشوا في الحلقات. 1 أغسطس 2009 في امريكا الدراسه رقم 9. والله انا اختصرت في حلقه التفاح دي على قد ما اقدر. خلي بالكم انا عملت حلقه قبل كده عن خل التفاح، انا ما اتكلمتش النهارده عن دور خل التفاح خالص. ده كان الدراسات بتاعت خل التفاح منفصله، كانت عن خل التفاح ما كانتش عن التفاح. في 1 أغسطس 2009 في امريكا برضه، احنا قلنا امريكا بلد التفاح. التفاح بيحافظ على ذاكرتك من التلف وبيبعد عنك خرف الشيخوخه والزهايمر. لو انت بعد سن ال40 بدات اللي انت تسقط، بدات اللي انت تنسى، ذاكره السمكه بدات تشتغل، اللي انت حد بيقوله لك من هنا اهو بتنساه على طول، بتنسى الفلوس. ولو انت وصلت للمرحله دي لازم تاكل تفاحه كل يوم، الا كده كده بدات تلعب في العداد بتاع الايه، في عداد عمر المحفظه، كده مش صح. لو انت عندك نسيان، ضعف في الذاكره، عليك وعلى التفاح كل يوم، ان شاء الله هيحفظك وهتبقى دماغك فايقه ومركزه ومركز لكل الناس في كل حاجه ومش ناسي اي حاجه، وخاصه الفلوس. محدش ينسى الفلوس ابدا. انا لما بيجي لي المريض يقول لي انا عندي زهايمر وعندي ضعف في الذاكره، اول سؤال بساله له بقول له انت بتنسى الفلوس؟ يقول لي لا. اقول له لا يبقى انت كده لسه ما وصلتش للمرحله الخطر. يا رب تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد عجبتكم. ما تنساش ان انت تعمل لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه، وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم النباتات الطبيه والتغذيه العلاجيه. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.